هو ليه الواحد ممكن اكسر حلمه في ثواني يعني؟ ليه واحد عايز يشتغل وعايز يجتهد وعايز يفتح فروع ومحلات ويفتح في كل البلاد في كل حته واكسر حلمه في ثانيه واحده، في ثانيه اكسر حلمي؟ والحلم بيتكسر عشان ورقه، اذا كان ترخيص، اذا كان حاجه، حلمه اللي هو الورقه بتكسره. طب ما نقف جنبه. يعني واحد عنده حلم، واحد عايز يفتح، واحد عايز يتشجع، طب ما نقف جنبه ونشجعه. يعني ايه اللي فيه؟ ليه دايما الخراب بيكون سهل؟ ليه ان واحد يكون فاتح اقل فرع يكون فيه 50 عامل، 50 عامل في 4 اسر مثلا، ادي 200 اسره في 120 محل، ادي 24,000 واحد شغال. الناس دي كلها في ثانيه اقعد في البيت عشان الورقه دي ما اتعملتش مثلا الترخيص. طب ايه المشكله يا حي؟ ايه المشكله يا محافظه؟ ايه المشكله يا مجلس مدينه؟ تعالى يا عم، ايه المشكله عندك دلوقتي؟ فين التراخيص بتاعتك؟ لا والله التراخيص انا تعبان فيها، مش عارف اطلعه، متبهدل، وكل يوم بفتح فروع. خلاص احنا مفيش مشكله، في عندنا حاجه اسمه مكتب تيسير الاعمال، نعمل حاجه اسمها مكتب تيسير الاعمال في كل مبنى وكل محافظه وكل حي وكل مجلس مدينه وكل منطقه. مكتب تيسير الاعمال لكل واحد عايز يعمل حاجه، المكتب ده يعملها له وتاخدوا فلوس عليها. ايه المشكله يعني؟ ايه المشكله لما اخلي موظف لكده؟ الراجل ده عايز يفتح ترخيص، عايز يفتح كذا، خلاص نعمله الترخيص بتاعه والورق ويدفع يا سيدي، اكنها كده رسوم استعجال زي الباسبور، رسوم مستعجل يطلع بسرعه، بطاقه تطلع بسرعه. ده برضو نفس الحكايه. الراجل ده عنده مشكله مثلا في الترخيص في منطقه الحي في كذا، مكتب تيسير الاعمال في كل حته، ويبقى له رسوم معينه وليه كل حاجه معينه. مش كده احسن؟ يعني هي مش كده احسن؟ ولا نقعد نقفل في الفروع، نقفل في كل حاجه؟ علشان ايه؟ علشان ايه؟ مش فاهم. ما هو الراجل ده عنده محاميين وعنده محاسبين، اكيد راحوا وحاولوا ان هم يطلعوا وحاولوا وتعبوا، اكيد تعبوا، عشان كده بيفتحوا عايزين يشتغلوا وعايزين يعملوا. طيب نيجي نقول مثلا في حاجه في الامن والسلامه، عنده في مشكله في الامن والسلامه، الجهه المحيطه او الجهه المنوطه بالمنطقه دي برضو يكون في مكتب فيها تيسير اعمال للناس دي كلها، وتشوف حسابها كام ونظامها كام، والناس توفر له خلال ما يروح. زي كده المنطقه الصناعيه بتقول لي احنا عايزين نفتح صناعه ونفتح تجاره، وتسهلوا مثلا عمليه التراخيص، سهلوا عمليه التراخيص برضو دي للمحلات، والناس تفتح في كل حته. ايه المشكله؟ في حاجات في الصحه والسلامه برضو يكون في مكتب هناك لحاجه زي كده، يطلع دكتور مختص يقف عليهم. يا جماعه احنا عندنا بنود نمشي عليها 1 2 3، الهيئه عندنا بتقول لازم اللوائح كذا، ولازم الهيئه والامن والسلامه يكون كذا، والصحه بتقول كذا، كل حاجه تتعمل. ليه نقفل وخلاص؟ مش في حاجه اسمها يعني ان هو الراجل ده لازم يقنن اوضاعه، نقنن له اوضاعه، نديله ورقه مثلا في خلال قد كده احنا هنبعت لك كذا وهنيسر لك اعمالك وهتمشي والامور تبقى ماشيه. ليه انتوا مش بتقتلوا حلم الشخص ده؟ انتوا بتقتلوا حلم كل شاب عايز يطلع ويعمل حاجه. هيشوف الشاب ده يقول لك انا مش عايز انا مشاكل وجع دماغ. يا جماعه يسروا تتيسروا، عشان الناس دي عايزه تشتغل، الناس اللي قفلت الناس عايزه تشتغل. الموضوع ابسط من كده، بالعكس كل واحد عايز يشتغل. هو ناس تقف جنبه لما يحس ان الدوله واقفه جنبه، هتلاقي كل الشباب بتجري وتشتغل ان عارفه الدوله واقفه جنبها.